ايلا مامي عم تتفرج. هيك الاجواء اللي عم تتفرج عليها ايلا. شوفوا يا جماعة، هاد اسمه كواج. اهلين، كل عام وانت بخير. يلا hi guys، كل عام وانتم بخير. خلي شوي كان يعني لانه انا قصيرة يا جماعة حبي لكم. نحن سبحان الله يعني ما كنا متوقعين، بس نحن عم نقضي العيد بدمشق سوريا. سبحان الله. ونحن هلا بهالمنطقة اسمها الشعلان، الأجواء حلوة صراحة. أيلولا رجعنا عينا. شوفي شو مش عم تطلع علي. شايفين النظرات؟ شايفين؟ مبسوطة بالأجواء آيلا، والله مبسوطة. هي أنا بنتي إذا مبسوطة هيك بتضل كانة، إذا مبسوطة، إذا مو مبسوطة بتنق، فهي هيك مبسوطة. تبع الشجر. ايه الورد. هلا جو كثير شوب، بس اليوم هلا في هوايات شوي الهواء. فنحن حنورجيكم هلا الاجواء كيف بتكون ليلة العيد بالشام، يعني بالمناطق اللي نحن حنروح عليها. طبعا ما حنقدر نصور كل شيء، المناطق اللي نحن حنروح عليها حنصور لكم اياها. انا عن جد كوحده يعني انا ماني سورية واول مرة كثير حبيت الاجواء. شوفوا المحل يا جماعة، اسمه فزلكة. محمد شو قلت لي على جوي وترتيبي؟ جوك وترتيبك تحبي هيك شغلات. لأنه أنا بحب الفزلكات يعني، ما كمان أنت بتحب الفزلكات. ما شاء الله كل الناس بتحب الفزلكات. ونحن على فكرة نحن مطقمين، ما لاحظنا، أنا ما لاحظنا، ما لا ما أنت عم تقلديني. لا، وحتى آيلا، شوفوا آيلا، آيلا شوي ثانية حتنام. أجواء حلوة والله صراحة. ونحن بالبيت في شوب، بتعرفوا إنه البيوت دايما بتضل هيك، يعني شو هي غابة فيها شوب، يعني مخزنة، ندور على كلمة مخزنة حرارة، يعني بصير هوا برا بس بدها وقت لحتى تروح على الحرارة من الحيطان يعني. مع برا هيك تحسها هيك هوا هيك نسيم، الله شو حلو. مشوار وراح بتغيب شوية، قلبي طارت لتمته، قالوا لي راحت مشوار وانا يلعب بي عب الفار، ولي قلبي طارت لتمتار وانا يلعب بي. شايفين آيلا؟ نايمة. شو بسموه هون؟ قلتي لي؟ شارع الأكل. الأجواء حلوة، بس نحن هو اسمه شارع الأكل، بس نحن لسه ما أكلنا شيء صراحة، لأنه يا دوب فتنا. أيلا، أيلا، مامي، أيلا. هلا حناكل.